ضيفنا اليوم لبرنامج من زاوية ثانية ضار الديحاني، رامي كويتي برز في رياضة رماية السكيت، وقد شارك في عدة بطولات محلية ودولية، واستطاع أن يحقق مراكز متقدمة، فقد حصل على عدة ميداليات في بطولة الخليج والعرب، مما عزز مكانته كأحد أبرز الرماة الكويتيين. يتميز البطل ضار الديحاني بدقة تصويبه وأدائه الثابت في المنافسات، مما جعل اسمه من الأسماء الواعدة في الرماية. خلونا نتعرف على ضيفنا ولكن من زاوية ثانية. يا أهلا مرحبا فيكم مشاهدينا الكرام في حلقة جديدة من برنامجكم من زاوية ثانية. دائما صاحب الهدف يضع الهدف أمام عينه لين يصوب الهدف ويوصل له، ومعنا ضيفنا لليوم متخصص في الرماية وتصويب الهدف. معنا الرامي ضار الديحاني، وهو لاعب رماية ومتميز ومشارك في بطولات محلية ودولية. حياك الله معنا في برنامجنا من زاوية ثانية. الله يحييك اخت منار، مشكورين على هالاستضافه. في البدايه احب اشكركم جميعا على هالاستضافه، وهنئكم وهنئ الشعب الكويتي كافه بحلول شهر رمضان المبارك. علينا وعليك تبارك ومبارك عليك الشهر. علينا تبارك. داري، في البداية يعني فكرة رماية السكيت، الكل يعرف أن الرماية لها أنواع، فممكن المشاهدين ودهم يعرفون شنو هو نوع رماية السكيت. طبعا في البدايه الرمايه فيها كذا فئه او كذا نوع. فيها رمايه الاطباق المتحركه والرمايه الثابته في البندقيه والمسدس. احنا في الكويت عندنا ابطال واجد في لعبه الأطباق الطائرة في التراب والسكيت. أنا يعني جربت الثنتين في التراب والسكيت، لكن وجدت نفسي شوي في السكيت أكثر. وشنو المميز فيها عن التراب؟ التراب طبعا هي لعبة الفخ يسمونها، الأطباق تطلع من تحت حفرة، لعبة الحفرة. أما في السكيت فهي لعبة فيها برجين، برج عالي وبرج نازل، وتطلع منها الأطباق متعاكسة. اوكي، يعني تكون الاهداف طائره، يعني فانت المفترض منك ان انت تصوبها بدقه واحترافيه. طبعا في السكيت طبعا هم طبقين في السكيت، من الطبق العالي يسمونه الهاي هاوس، والطبق النازل في اللو هاوس، واطباق متعاكسه تطلع بطريقه بشكل كروس. ما شاء الله، يعني اللعبه محتاجه تركيز وما شاء الله وتركيز عالي جدا. فبسألك شنو طريقتك اللي بلشت فيها مجال الرماية؟ يعني مجال أكيد ممكن يكون يعني يستهوي كل الشباب، ولكن إنك توصل لهذه المرحلة ما شاء الله المتقدمة من البطولات والمشاركات، معناتها اللعبة خذت حيز كبير عندك. طبعا أنا في بدايتي في لعبة رماية السكيت كانت متأخرة شوي في سنة 2010. أنا طبعا أبوي بطل عالم، وعمي فهد الديحاني بطل عالم بطل أولمبي، ولكن الوالد شوي كان يبيني أتجه للدراسة أكثر، ما كان حاب إني أكون في مجال الرماية. دخولي للعبة الرماية كان صدفة، يعني كنت رايح للإمارات تحديدا دبي. فالوالد كان صديقه الشيخ أحمد المكتوم مسي عليه بالخير، هو بطل أولمبي، بطل في لعبة الدبل تراب. فبزيارتي للإمارات الوالد كان موصيني يعطي الشيخ أحمد أغراض، فلما زرت الشيخ أحمد في ميدان الرماية أعطيته الأغراض، فقال لي ضاري يلا خلنا نرمي. فهني كانت المسألة محرجة بالنسبة لي إني ما أعرف أرمي، فقلت له لا والله شيخ أنا ما راح أرمي. فأصر علي، قلت له ما أعرف أرمي، فقال لي معقولة ولد أنت من عائلة بالضبط رماية. معقولة ولد فهد ما يعرف يرمي. فهني كانت السبارك والشرارة اللي فعلا يعني خلاص خذيت عهد على نفسي إني أنا لازم أكون شيء في لعبة الرماية. والحمد لله يعني هالكلام هذا كان 2010. بلشت في 2010 في نادي الرماية الكويتي في فئة الناشئين. لعبت في سنة، حققت يعني مراكز متقدمة خلال هذه السنة، وبعدين وقفت بسبب الدراسة. جميل أن أنت تهتم في مستقبلك وبعدين ممكن تكمل المسير الرياضي. طبعا وقفت في سنة 2011
ورحت درست في أمريكا، وقفت لي 5 سنوات. بعد 5 سنوات رجعت 2016، فلهيت شوي في مسألة الزواج والوظيفة، فرجعت أرمي مرة ثانية سنة 2018 إلى 2019. بعدين صارت عندنا كورونا، وقفنا بسبب الجائحة إلى 2000 تقريبا 21. 2021 خذيت عهد على نفسي إني خلاص أنا أبي أكون أبي أتفرغ تفرغ تام للعبة الرماية. وهي لعبة يعني لعبة الرماية لعبة دقيقة جدا، تحتاج مجهود بدني عالي ومجهود ذهني عالي. يعني في بعض الناس يقولون يعني لعبة الرماية ما تحتاج مجهود بدني، مجرد هو البندقية أو السلاح وطبق طائر راح أرميه. يعني البعض يعتقد أن الرماية هي معتمدة على انتباه ونظير قوي. طبعا في ناس كثير يعتقدون ان هي ما نفس ما قلتي بس مجرد الرياكشن العالي، ولكن هذا الكلام غير صحيح. الرماية تحتاج نبضات قلب منخفضة، وهذا ما يجي الا عن طريق الرياضة، وتحتاج تركيز عالي. يعني الرياكشن لازم يكون عالي جدا. وقت البطولات الكل يعرف ساعات تتبع القلب، والساعات هذه تحسب الكالوريز فأنا وقت البطولات، وقت البطولة تكون مدة 3 ساعات أحرق فيهم 1500 سعرة حرارية. هذا الشيء يدل عليه، يدل إنه مجهود بدني عالي جدا، لأن أنت لما تكون تركيز عالي هذا الجسم يحتاج إنه يكون يعني جاهز ومستعد لهذا المجهود الذهني العالي، على أساس إنه يقدر يواكب الطاقة هذه. أكيد، يعني ما شاء الله طلعت يعني موضوع لعبة الرماية مو بهذه البساطة اللي البعض يعتقد، لكن هي محتاجة يعني مجهود من اللاعب، وأيضا يعني وتركيز بنفس الوقت. يعني فعلا تحتاج مجهود عالي جدا. يعني احنا بالكويت صراحة يعني مميزين جدا، فالأبطال اللي عندنا يحسسونا أن اللعبة بسيطة. يعني فهد الديحاني، عبد الله الطرقي، خالد المضاف، هذول أبطال لأنه ما شاء الله تبارك الله يعني حققوا أرقام قياسية في الميداليات الذهبية وفي البطولات العالمية اللي شاركوا فيها. ففعلا أنت تشوفهم الموضوع مجرد ثواني ينطلق الطبق وهو رمى وانتهى. اختنار يخلص الطبقين في فاصلة 6.6 سكند، أقل من ثانية واحدة إن شاء الله خلص طبقين. مجرد فكرة تدخل وانت قاعد ترمي خلاص طبق انت راح تخطيه. ففعلا اللاعبين هذيل مهدوا الطريق حق الشباب، خلوا ان طموحاتنا عالية جدا. احنا يعني اللاعب الكويتي في لعبة الرماية لما يروح يشارك مو مجرد مشاركة، هو رايح يبي ينجز، لأن في أبطال مهدوا الطريق. يعني أبطالنا أساطير برا الكويت مو داخل الكويت. أكيد، يعني وخاصة مع هذه الإنجازات الكثيرة. لو تكلمني أكثر عن التجهيزات الأساسية اللي يعتمدها اللاعب، يعني ولنفرض ممكن يحتاج عامل التغذية، يحتاج العامل النفسي، خاصة مثل ما ذكرت حضرتك أنك محتاج ثبات انفعالي، النفسية، الصفاء الذهني، والأفكار تكون هادية بحيث أن أنت ممكن تتقبل الحركة بدون أي انفعال منك. طبعا بارد الديحاني شنو كانت استعداداته؟ تجهيز ضاري. أنا بتكلم عن نفسي أنا كرامي وكرياضي. أنا عندي أجزاء أو كذا جزء أجهز نفسي فيه. الجزء البدني أو الجانب البدني، والجانب الذهني، والجانب التقني. الجانب البدني اللي هو الرياضة والورك اوت، وهذا عندنا في النادي عندنا مجهزين له جيم كامل مخصص حق الرماة. والجانب الآخر اللي هو الجانب التقني اللي هي ممارستي للرماية، وشون أنا أحضر نفسي للعبة الأطباق، وشون تكسر الطبق. والجانب الأخير اللي هو الجانب الذهني نفس ما قلتي، وهو بالنسبة لي أهم جانب، اللي هو الجانب يعني الذهني. ممكن الواحد يقدر يسيطر على موضوع التجهيز البدني والتمارين وأيضا التغذية، ولكن العامل النفسي والصفاء الذهني ممكن يقدر إنه هو يتحكم فيه. طبعا هو أهم، نفس ما قلت لك، أهم جزء اللي هو الجانب الذهني. الجانب الذهني ممكن يجي وقت مع الخبرة، مع عدد المشاركات يكون فيه، بس يحتاج تدريب، يحتاج يكون في مدرب. قراءات تتعلق في هذه التمارين الذهنية، أو إن أنت كنت ممكن
تتوجه لاستشاريين يعلمونك شلون تصفي ذهنك، تضبط النفس عندك. في بداية مشواري ما كان فيه صراحة، كنت أحاول أتعلم كان بنفسي، اجتهاد شخصي نفس ما قلتي. بعدين لا، طلع عندنا بالكويت أخصائيين وناس مميزين جدا، مثل إذا تعرفون الدكتور أحمد القلاف، من أميز الناس في الإعداد البدني، واختصاصه كان المنتل تافنس. فأخذت عنده دورات، وهو دائما متواصل وياي في صراحة في كل إنجاز يكون وياي، فأحب أشكره من هذا المنبر عندكم. وصراحة هو استفدت منه بشكل كبير، يعني في مجال المنتل تافنس أو القوة الذهنية. من القوة الذهنية يعني أبي أتوجه إلى زاوية ثانية، اللي هي تحضيراتك إن أنت شلون ممكن تتخطى التحديات والصعوبات اللي تواجهك قبل أي بطولة، خاصة إن أنت يعني شاركت في بطولات محلية ودولية، فأكيد أكو أشياء ممكن تحسب حسابها. شنو أهم هذه النقاط؟ في مجال الرماية خصوصا في المنافسات، اللاعب يتعرض إلى ضغوطات نفسية كبيرة، وهذه الضغوطات تأثر على اللاعب. طبعا أهم عوامل ارتفاع الضغوطات هو قلة النوم. يعني الواحد يجيه توتر، أو خاصة هو بيسافر حق بطولة وقاعد يجهز نفسه وغير هذا، فممكن إن هذه الأشياء تسبب قلق. طبعا تحوشنا جت لاج، اللي هو فارق التوقيت، فهذا يسبب ان الواحد ما قاعد ينام، يقوم الصبح مو نايم الا 3 ساعات، هذا يسبب نبضات قلب مرتفعه، يسبب توتر. هذه كلها لازم تعالج قبلها بايام، يعني قبل لا نسافر مثلا. يعني احاول اعدل نومتي من الكويت قبل لا اروح، مثلا رايح اليابان نام قبلها مثلا حاول تنام الساعه 6 المغرب، على اساس ان لما تروح اليابان تكون انت موافق التوقيت مالهم. فهذه من الشغلات المهمه جدا. جوانب اخرى اللي هي التغذيه، نفس ما قلت انا بالنسبه لي، يعني التغذيه مهمه جدا، لانها تاثر على اداء اللاعب. يعني الواحد لما يكون يتغذى بشكل صحيح، هذا يساعد ان جسمه يستجيب للاوامر اللي قاعد يعطيها عقله. وبالنسبه لجو المنافسه في لحظه البطوله، اكيد بيكون في منافسين لك ولاعبين، سواء كانوا من الكويت او من خارج الكويت. احساسك انت كلاعب؟ صراحة المنافسات قوية جدا داخل الكويت، لذلك احنا لما نروح برا نحس انه نفس المستوى، ما قاعد تفرق علينا واجد، لان بالكويت قاعد تنافس ابطال العالم. فهذه قاعد تساعدنا ان لما نروح برا نقدر ان نواكب الابطال اللي برا. ولكن يعني التجهيزات في البطولات المحلية والعالمية، خاصة ان انت شاركت في بطولة كأس العالم، فمن ناحية التجهيزات هل لامست فارق بين اي نعم، انا العام شاركت في كأس عالم في جمهورية مصر العربية، حققت المركز 12 على العالم. كانت منافسات قوية جدا، وكان تحضيري لها قوي جدا. قبلها بشهر كان في إعداد بدني عالي جدا، وكان في تمرين رماية قوي جدا، ومزجت هذه بالتمارين الذهنية نفس ما قلت لك. والتمارين اللي تطبقونها على نفس الأطباق اللي راح تلعبون فيها بالبطولات؟ نعم، يعني نفسها ولكن خاصة في التدريب؟ نعم، لا هي نفسها بالضبط، ولكن يختلف الباك جراوند، خلفية من ميدان لميدان، لأن احنا نلعب برا، لعبتنا اوت دور، فمن ميدان لميدان اللي يختلف هو الباك جراوند فقط. وهذا عامل يعني مهم جدا، لما يكون الباك جراوند مو صافي تأثر على مستوى اللاعب. وبالنسبة لك يعني كنادي الرماية، بما أن حضرتك تكلمت عن الميدان مختلف، فكلمني عن ميادين الرماية في الكويت. طبعا احنا في الكويت عندنا مجمع صباح الأحمد الدولي، وهو مجمع رماية مجهز بشكل عالمي. عندنا 6 ميادين في الكويت، وهذا يعني مجمع فعلا نفتخر فيه، وهذا دعم من الدولة للشباب الكويت. يعني دعمهم إن هم قاعد يعطونكم المجال، أولا تسهيل عمليات التدريب، المكان المجهز بشكل كامل، يعني
يساعدونكم أنتم كلاعبين. فيعني دور نادي الرماية أكيد كبير. نعم، فعلا دورهم كبير جدا، وهذا المجمع مجهز كل شيء صراحة. يعني نفس ما قلت لك قبل شوي، في جيم رياضة وفي مسبح وفي الميادين كلها. فحتى في نفس المجمع هذا في يعني قاعات تساعد ان الواحد يكون صار فيها محاضرات في علم النفس. ففعلا هو مجمع مجهز لإنتاج بطل أولمبي إن شاء الله. كل الشكر لهم على هذا المجهود الكبير اللي من خلاله قاعد يطلعون لنا هذه الكوكبة من الأبطال في مجال الرماية. ضاري أنا مستمتع بالحوار وياك، ولكن بعد إذنك نطلع فاصل ونرجع نكمل حوارنا إن شاء الله. مشاهدينا الكرام، فاصل ومن ثم لنا عودة. رجعنا لكم من بعد هذا الفاصل ونستكمل حوارنا مع بطل الرماية ضاري الديحاني. ضاري، ما شاء الله يعني مسيرتك في الرماية وإنجازاتك كثيرة اللي حققتها سواء على الصعيد المحلي أو العالمي والأوروبي. أهم وأبرز إنجاز حققته وتحس إنه هو قريب على قلبك؟ للأمانة أنا إلى الآن ما حققت أي إنجاز دولي. حققت المركز 12 على مثل ما قلت لك في البداية، ولكن العالم هم مو سهل إنك تشارك في بطولة العالم. طبعا مجرد المشاركة هو فوز، لكن أنا طموحاتي كبيرة جدا. أهم إنجازاتي إلى الآن حققت بطل بطولة الأمير في إيطاليا، أمير الكويت الشيخ صباح الله يرحمه، وحققت بطولة ولي العهد 3 مرات في الكويت. هذه أهم إنجازاتي، لكن طبعا هي ما تشبع طموحاتي إلى الآن. يعني إن شاء الله الطريق طويل، ولعبة الرماية شوي لعبة عمرها طويل. أتمنى يعني في الصيف هذا يعني عندي الورد شامبيون في شهر 10 إن شاء الله، وبطولة آسيا إن شاء الله يحالفنا الحظ ونكون أبطال البطولة بإذن الله. ولكن هل كانت واحدة من هذه البطولات يعني فيها ظرف معين يكون يعني يكون قريب منك؟ يعني في بعض المرات تصير تجربة صعبة ولكن نهايتها جميلة، أو مثلا في مشاركة حققت الفوز بعد تعب، كنت بين منافسين أقوياء، يعني من هذا الباب. للأمانة أجمل إنجاز لي أنا كان بطولة ولي العهد في 2022. كانت المنافسات قوية جدا، وكنت أنا متصدر المنافسات إلى آخر شيء، بعدين حققت المركز الثالث. هذه يعني أول ميدالية لي كانت، وكان لها طعم خاص بالنسبة لي. شيء جميل. اي نعم. وهل جربت أن أنت ممكن تجرب الرماية أو المنافسة مع أفراد عائلتك، خاصة وأن أنت يعني كلكم أبطال رماية؟ مع الأسف يعني والدي اعتزل الرماية وأنا كنت صغير جدا، بس مارست لعبة الرماية مع البطل الأولمبي والدي الثاني عمي فهد الديحاني. وهذا طبعا نفس ما قلت لك، هذا يعطي دعم للاعب انك انت طبعا تشارك، يعطيك دافع ان انت تتدرب وتتمرن ويصير عندك حافز ان الا تحقق نجاح. طبعا لما اتدرب ويا فهد الديحاني مثلا او اسمع كلام من فهد الديحاني، هذا يعطي دافع كبير للاعب انه تبي تنجز، تبي توصل للي يوصله هذا البطل. طبعا. وهذا هو الانجاز الكبير، ان احنا عندنا بطل اولمبي في الكويت. بس الاهم ان انت تكون دخلت الرماية باقتناع، وليس فقط ان انت تبي تصير على وكب الاسره. للامانه في البدايه نفس ما قلت انا ما دخلتها عن اقتناع، انا دخلتها من باب التحدي. انه صار في تحدي بيني وبين البطل الاولمبي احمد المكتوم، فهذه سببت لي يعني البدايه كانت شق عائلي ان انت تبي تنضم للعائله وتكون بطل من ابطالها، ولكن بعدين تولعت باللعبه. بالضبط. في البدايه نفس ما قلتي ما كنت متحمس للعبه، بس مجرد اني ابي اثبت. لكن بعدين لا، اللعبه جميله جدا جدا، فصرت احب اللعبه واحب الانجاز. طريق المنافسه هو اجمل من الانجاز بالنسبه لي. يعني دائما يقول لك الجورني هي المتعه في الرحله وليس في الانجاز نفسه.
وفي بطولات دولية ممكن ناوي إن أنت تشارك فيها؟ ان شاء الله باذن الله. عندنا اول شيء بعد رمضان ان شاء الله عندنا بطوله الامير في الكويت، بطوله دوليه ويجونا من كل مكان مشاركين فيها، بطوله مفتوحه. وبعدها ان شاء الله عندنا بطوله العربيه في القاهره في مصر. وبعدها ان شاء الله في قبرص في كاس عالم. والصيف طويل يعني عندنا بطولات كثيره في ما الصيف. شاء الله، عندكم سلسلة من البطولات. اي نعم، بالصيف في بطولات كثيرة، وإن شاء الله نحقق ميداليات ونرفع علم الكويت عالي. إن شاء الله يا رب. يعني أبي رأيك كلاعب رماية، وين شايف مستقبل نادي الرماية؟ يعني الخطوات اللي قاعد ياخذها نادي الرماية في التطور، في الخدمات اللي قاعد يقدمها، وأيضا المشاركات اللي باسم النادي. نادي الرماية مشكورا قاعد يقدم دعومات كثيرة للاعبينه، وهذه الدعومات قاعد تبين في الإنجازات. كثرة الإنجازات مو مني والطريق، أو في سبب لها. السبب هذا هو الدعومات اللي قاعد يقدمها نادي الرماية للاعبينه. طبعا اليوم البطولات القادمة كلها مدعومة من نادي الرماية ومن الاتحاد. هذه الدعومات تبين في الإنجازات إن شاء الله في المستقبل القريب. داري بسألك عن السلاح المستخدم في لعبة الرماية. شنو أنواع السلاح؟ طبعا في لعبة الأطباق الطائرة احنا نستخدم الشوزن وجيج 12 اللي هو حجمها 12 يكون. هنالك يعني في أكثر من شركة منتجة لهذه السلاح، شركات دولية. كل رامي أو كل لاعب له سلاح مخصص له وانتج له، سواء الأخمس اللي هو الخشبة أو التريجر أو السبطانة نفسها. يعني يتم التصنيع خاص باسمك، خاص للاعب نفسه. بالضبط. خاص للاعب، قياسات معينة. وشنو هي المواصفات اللي على أساسها يتم اختيار مقاييس السلاح المناسب؟ طبعا المواصفات أو معايير السلاح على حسب وزن الرامي، طول الرامي، عين الرامي سواء يمين ولا يسار. مرات تصير الاي ماستر او ماستر اي تكون اليمين، مرات لا عكس، فتختلف مكان قبضة اليد، مكان وضعة السلاح. هذه كلها لازم تكون مفصلة على الرامي نفسه او كاستم ميد. اوكي، يعني والله الموضوع طالع دقيق، مو مجرد انه لا، الموضوع دقيق جدا جدا، يعني خصوصا تفصال الاخمس او الحاضن اللي تحط فيه الرامي، يحط فيه وين يحط سلاحه، سواء في خده هني او في كتفه. وبعد الانتهاء من الرمي طريقة العناية بالسلاح نفسه أظن هم لازم تحرصون انكم تنظفون سلاحكم. ما شاء الله اخت مناره، يعني انت ما شاء الله قاعد تساليني اسئله مبين انك قاعد تمارسين لعبه الرمايه. لا والله. طبعا السلاح يعني نعاملها مثل ما نعامل طفلك او بنتك. لازم يهتم اللاعب فيها، والرامي يهتم في سلاحه ينظفه. احنا نبطل السلاح وننظفه في ادويه معينه حق السلاح نفسه، على اساس انه ما يخرب. يعني عمر السلاح شوي طويل فيحتاج عنايه معينه. يعني المفترض الخطوه الاولى للرامي انه هو يتعلم شلون يركب، يبطل ويركب. طبعا اي اهم شيء انك تعرف شلون تبطل وتركب السلاح. بالضبط. انزين، بالنسبه للطلقات المستخدمه هم هي حجم واحد كل الانواع؟ ايه لا مو حجم واحد طبعا. في اللعبه الاولمبيه نستخدم طلقات او الفشقه 24 جرام. ممنوع تستخدم اكثر من 24 جرام. السبب؟ والله هو قانون دولي من الاي اس اس اف. قبل كان فاتحينها ل 28 و32 جرام، بعدين قللوها لان يبي يحاولون يحافظون على البيئه. يعني هي بسبب بيئي، انه ما يبي يكثرون عدد الرصاص في الميدان. ممتاز. ولكن ولنفرض الفارق في حجم الطلقه، هل ممكن يأثر على السرعه؟ طبعا حجم الطلقه يأثر على سرعه الفشقه. بالضبط. اي اذا كانت 24 جرام يكون فيها نسبه الماده المتفجره او الباودر هذا مال البارود يكون فيه اعلى. فاذا زاد عدد الصشم تكون فيها ضربه الطلقه على الطبق اقوى والاسرع.
يعني كل ما قل الحجم زادت سرعتها وفعاليتها أكثر في إن هي تسوي أكثر. لا مو كل ما قل الحجم، يعني الشيء الحجم الأصغر هو المناسب. ال 24 جرام بالنسبة لنا عدد البارود في كمية البارود فيها يكون فيها عالي جدا، لذلك تشوف سرعة الفشقة تكون أعلى. حلو. وهم أيضا إحنا لازم نحرص على اللاعبين إن هم ياخذون الاحتياطات، يعني من ناحية الطلقات، تركيبة السلاح، يكونون مأمنين إنه ما في أي طلقات. طبعا هذه سالفة الأمن والسلامة هو أهم شيء للاعب الرماية. يعني إحنا عندنا في نادي الرماية قبل لا يشارك أي لاعب أو قبل لا يبلش أي لعبة في لعبة الرماية سواء سكيت أو تراب لازم ياخذ دورة أمن وسلامة، شلون يتعامل مع السلاح، إذا كان في جمهور شلون يتعامل وياه. يعني في بعض الناس يعني مرات يكون السلاح فاضي، ما في ذخيرة أو أي شيء مؤمن، ممنوع إنك توجهه على إنسان أو حتى لو كان فاضي، حتى لو كان فاضي ممنوع. ما يعني خلاص هذه صارت قواعد ثابتة إن اللاعب ما يوجه السلاح حتى لو إنه فاضي على إنسان. صح، لأن وايد في ناس صارت لهم حوادث يكون السلاح فاضي، حسباله فاضي ويكون فيه ذخيرة بالغلط، أو يكون أيضا حتى وهو قاعد ينظف السلاح ويعتقد أنه هو فاضي، وأيضا تصير حوادث كثيرة بسبب الإهمال. فالأمن والسلامة هو أهم شيء خصوصا عندنا في نادي الرماية يحرصون يعني إن السلاح يكون مؤمن دائما يكون مؤمن. طيب لو بنتكلم من زاوية ثانية عن الفحوصات الطبية اللي دائما تحرصون عليها انكم تسوونها قبل البطولات، او ايضا كروتينك انت كلاعب، يعني ممكن يكون اشياء تخص العضل، التشيك على الجسم، النظر، يعني طبعا تكلمنا على العناية بالنظر وشون ان الانسان ممكن يحافظ على نظره بحيث انه هو يستمر في هذه اللعبة. طبعا عندنا فحوصات سنويا نسويها، يعني الواحد يفحص الفيتامينات، المعادن اللي في الجسم، هذه سنويا نسويها وتحاول تعوض فيها. اما بخصوص النظر، وهو من اهم الشغلات بالنسبه للرامي ان نظره يكون سليم، يحاول يعني كثر ما يقدر يحرص على نظره عن طريق يعني انه ما يمسك التليفون واجد بالليل، خصوصا يقلل اضاءه التليفون. هذه الشغلات مهمه جدا. هم من جانب آخر يعني نفس ما قلتي أنت بالإعداد واهتمام في الجسم، مسألة الاستشفاء أو الريكفري، هم في جلسات مساج لازم اللاعب يسويها مثلا كل شهر، عنده جلسات معينة بحيث إنه يصير في استشفاء للعضلة نفسها. شلون اللاعب ممكن إنه هو، وخاصة اللي يكون هو حاب إنه يدش نادي الرماية أو يتوجه للعبة الرماية، ممكن إن أنت تنصح إنه يدخل والموضوع جدا سهل وجميل، وأيضا إنه هو يقدر يوازن بين حياته الشخصية والمهنية وبين اللعبة؟ طبعا أنا أحث الشباب الكويتي إنه يتوجه للعبة الرماية، خصوصا إن إحنا لعبة منجزين فيها في الكويت. نفس ما قلت أنا في البداية، يعني لعبة الرماية بالكويت اللاعب الكويتي يروح ينجز، معروفين إحنا بالإنجازات. فعندنا نادي مجمع ميادين صباح الأحمد مجهز في الكامل لاستقبال أبناء الكويت، إن اللاعب اللي يشوف نفسه والله أنا عندي طموحات وعندي ودي إني أنجز في هذه اللعبة، النادي يستقبل ضيوفه ويوفر كل الإمكانيات على أساس إنه نرفع علم الكويت عالي. بالنسبة للتوازن بين الحياة الشخصية وبين الحياة الرياضية، بالنسبة للتوافق، الدولة نفسها دعمت ممثلة في هيئة الرياضة، دعمت الرياضي بتوفير له التفرغات الرياضية، الدعومات المالية، هذه كلها الدولة توفرها بحيث أن اللاعب الكويتي يقدر ينجز. هذه ترى يعني مو موجودة في كل مكان في العالم. احنا اليوم يعني تتفرغ من عملك وتاخذ راتب على عملك وتاخذ راتب زيادة اللي هو راتب الاحتراف، انك انت قاعد ترفع علم الكويت عالي. يعني شيء جميل هذا الاحتضان من ديرتنا الكويت الحبيبة لأبنائها اللي يقدمون لها هذه النجاحات اللي تطرز اسمها. اي والله فعلا شيء جميل، وهذا ابسط شيء نقدر نقدمه للكويت. ومقصرين، هم مقصرين، يعني قاعد نحاول كثر ما نقدر وهم مقصرين. الكويت تستاهل. اكيد تستاهل، وانت تستاهل الطيب. شرفتنا في برنامجنا من زاوية ثانية،
تناولنا موضوع الرماية من كل الزوايا. أتمنى لك التوفيق إن شاء الله يا رب في بطولاتك ومشاركاتك القادمة، إن شاء الله يجمعنا لقاء آخر. ان شاء الله. مشكورين اخت منار انتم والجميع الستاف على هذا اللقاء الجميل الخفيف. الله يعطيكم العافيه، وان شاء الله نشوفكم في مناسبات اخرى إن شاء الله. ان شاء الله. مشاهدينا بكذي بنكون وصلنا إلى ختام حلقتنا لليوم مع نموذج جميل من شباب الكويت اللي مدعى للفخر والاعتزاز في نجاحاته اللي يقدمها في مختلف المجالات. ومجالنا اليوم هو الرماية، ولكن بالتأكيد عندنا ضيف آخر ومجال آخر.